واه تعطلت الكره، تعطلت، ما عرفتش تبدا كاع. يا ربي يربح المنتخب، يا ربي يربح المنتخب. اش نقول لكم، شفت ابراهيم باقي ما جا، تعطل. استاذه ابراهيم محال وش يجي راه في القهوة. ضيعوها ابراهيم، خلي البوك القراية وجينا كتفرج في الكره. سعادة المدير. والله الا ساهله، ما فكرتش يا استاذ. ما فكرتيش؟ ايوا دابا اجي لهنا نعطيك شي دقات على يديك باش المرة الجاية تبقاي تفكري. تيو عافاك يا استاذ، عافاك يا استاذ، تيو لا البرد يا استاذ، البرد. عافاك يا استاذ، الله يعطيك الوالدين يا استاذ، غير هاد المرة، اخر مرة، عافاك يا استاذ، عافاك سمعيني. مدي يديك. عافاك يا استاذ، ما تخصحينيش يا استاذ، الشو البرد هذا يا استاذ. ها اي يا استاذ، اي يا استاذ، صافي يا استاذ، صافي راك عيان. اي يا استاذ خصعتيني البرد. يلا سيري كسي بلاصتك باش هاد المرة تعقلي تحولي جملة فعليه الى جملة اسميه. شكرا يا استاذتي، شكرا. بحال الزيتي انت عمرك ما شتيني. وجهك قاصح واكله العصا وكدوي. وانت مالك ناكل عصا ولا ما ناكلهاش؟ يا لطيف البراش. نجلاء دوري دوري، ما تصدعيش راسك مع هاديك، غتجبد لك شي مشكل مع الاستاذة. وياه هو اللي كاين. ميساء واش بغيتي نعطيك شي دقات اخرين؟ وهنينا بركة من الصداع. ويا استاذ راه سمعتوني كيضحكوا عليا، استاذ كيضحكوا عليا. سديتك تنقش، سديتك تنقش، راه صدعتي بزاف عيني. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. واخا استاذ واخا. السلام عليكم يا استاذتي الجميلة، اعذرينني لقد تاخرت. مسخوط عاد جا. على السلامة، فين كنتي؟ حنا راه قربنا نخرجوا هاسي وانت باقي يلاه جاي. دابا انا استاذه كنت جاي بكري وانا نلقاك سيده في الطريق يا استاذه، وتخيلي يا استاذه شكون اللي لقيت دايرك سيده، ما تخيليهاش يا استاذه، ما تخيليهاش. كذاب. وشكون لقيتي دايرك سيده يا ربي السلامة؟ جارتنا استاذه، جارتنا، حتى جارتنا استاذه الله يعمرها دار، كان جاي يقطع الطريق ويضربها واحد الطوموبيل وشافني استاذه وما كانت خايفة ومخلوعه، وهي تعيط لي قالت لي ابراهيم اجي بقى معايا، ومشيت يا استاذه وبقيت واقف معاها حتى جات l'ambulance، جات l'ambulance داتها ومشات هي l'ambulance وانا جا استاذه، واعتذر عن التاخير. مسكينه والله يطول لها في عمرها. صافي يا ابراهيم هادشي اللي كاين، كاين حتى شي حاجة اخرى؟ ما حسبتيش الكذاب. علاش نكذب يا ميساء؟ علاش نكذب؟ مالي انا كذاب؟ مالي انا كذاب؟ انت اكبر كذاب ابراهيم، كنتي جالس في القهوة كتفرج في المنتخب المغربي وكتكذب على الاستاذة كتقول ليها راه جارتنا دارتك سيده. لا استاذه راه غير كتكذب. اييه غير كتكذب، والله مسخك. راه فاش جات قالت لي بلي راك انت كنتي جالس في القهوة وبغيتي تجي تقرا، قالت لي بلي انا نتفرج في المنتخب المغربي ما يمكن ليش نمشي نقرا انا ونخلي المنتخب لاعب. ما حشمتيش، كتسبق المنتخب على القراية. عذريني يا استاذتي، عذريني. راني يا استاذتي ملي كنسمع المنتخب المغربي لاعب راه كنبقى عارف راسي اش تندير يا استاذه. راه الكره عندي في الدم يا استاذه، الكره والوطن ديال بلادي انايا، ما نقدرش يا استاذه نجي نقرا ونخلي المنتخب المغربي لاعب، ما نقدرش يا استاذه، ما نقدرش. اسمحي لي. مسكين كي اي حب الوطن واجب علينا كمواطنين، كنا كنبغيو الوطن ديالنا المغربي، ولكن ما غاديش تمشي تتفرج في الكره وتخلي القراية والامتحانات قربوا. عذريني يا استاذتي، عذريني. لا ابراهيم شحال كيدير الكذوب. عافاك يا استاذ، عافاك يا استاذ، الله يحفظك الوالدين. واش شخيت من الصباح خليتها يا استاذ، عافاك والبرد هذا يا استاذ، عافاك حني فيا شوية يا استاذه. قالت لك ارا يديك ولا غنطرد يماك من هاد المدرسة ما تعاودش تقرا فيها. واخا استاذ، واخا، انا يا استاذ، انا. اي يا استاذ، اي خصعتيني يا استاذ، خصعتيني. والبرد يا استاذ، البرد يا استاذ، وحشتيني يا استاذ. استاذ، استاذ هجوم عليك. يلا سير تجلس وغادا نقص ليماك جوج ديال النقاط باش نعلمك تمشي تتفرج في الكره وتخلي قرايتك. واخا واخا استاذ، سمحي لي، سمحي لي. ولا لقيت ما تنقصيها نقصي. ما عرفتش باغا تنقص. اش كتقول تماك؟ ياك ما كتقول. استاذه ويلي على نعايك. بلاتي يا ميساء وتا الخروج ديك الساعة نتفاهم معاك باش المرة الجاية تعلمي تبركي بيا. واخا تنخرجوا السيبه في البلاد ياك ما صحابك غادي تخلعني. وبلاتي حتى الخروج حتى الخروج. واخا ابراهيم. نعم استاذتي. وقف. انا استاذ انا. اعطيني جملة فعليه. جملة فعليه؟ استاذتي جملة فعليه هي ذهبت الى السوق واشتريت بطاطشه والمطاطشه. اويلي اويلي على البطاطشه والمطاطشه، اويلي اويلي. المدير المدير هاد الحرام هذا استاذه معاش لقيت معاش دخل. باش غنقول لك سعادة المدير، ابراهيم يلا دخل دابا. وفين كان؟ فين كان عاد دابا؟ فين كان؟ وكنت انا وياك في القهوة. ويلي على فين كان؟ وكنت انا وياه في القهوة كيسول الاستاذة كيقول لها فين كان. ويلا واش غنقول لك سعادة المدير، كان جالس في القهوة كيتفرج في الكره، ولكن عطيت ليه ما قتله ديال العصا باش المرة الجاية يتعلم يجلس في القهوة ويخلي القراية ديالو. اييه لا كان في القهوة. انا ديك الوقيته اللي شريت فيها الخدمة قلت انا نمشي للقهوة نتفرج في المنتخب المغربي، كنلقاه جالس هو الاول. القهوة باقا كتصفر ما فيها حتى شي حد، هو بوحدو جالس. وراه داكشي علاش جيت استاذه، جيت باش نعطي ليه ما قتله ديال العصا باش نعلمو يخلي القراية ويمشي يجلس للقهوة يتفرج في الكره. العصا لا سعادة المدير، عصا لا سعادة المدير. مزال وياك في القهوة وخلصت عليا القهوة وجمعتي معايا وعنقتيني باش تربحي المنتخب المغربي. وسعادة المدير ما بغيتش نحشم في القهوة قدام الناس، اما قلبي كان كيتخزف عليك نخلي القراية وجالس في القهوة. قلت دابا خلاه اللي عطا الله عطاه، خلاه يتفرج في الكره، خليه يمشي للنار القيصر وغادي نتبعو وغنحلك الناعسه. راه يقتلو الاستاذة. عليني يا سعادة المدير، الله يرحم الوالدين يا سعادة المدير، البرد والشتاء. الله يرحم لك الوالدين يا سعادة المدير، الله يرحم لك الوالدين. قلت لي ناخذ رجليك. والله حرام هذا تقول 7 سنين ما خسر رجلي. والشفا. وانا يمك على بعدين تاكلها. شوف قاصد نتقوم، شوف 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 يمك وعاد قاصد 100 ريال. جبت الباقي قاصد المدرسة والله يخليها سبعة. رجلي شوية سعادة المدير شوية. سعادة المدير معاك يا سعادة المدير، عيطت يا سعادة المدير وانت الصباح كامل وانت تضرب فيا، وامشي انا نجيب لكم مي لا تعرف ليكم، مي لا تفاهم معاكم. جيب لي امك، شنو راه صاحب امك؟ ها؟ نجيب لكم مي انايا. عايشه امك، انا ما كنخافش من امك. مي لا تعرف ليكم. مالك حالت غادي يمشي يجيب لينا امو. ناري موت ابراهيم غادي تجي غادي تحيي على سعادة المدير، غادا نتفرج. سعادة المدير راه موت ابراهيم راه صعيب وقبيحه بزاف. سير سعادة المدير تتسامح معاه وتصالح معاه وردو. عرفتي الا مشات جاب مو راه مشينا فيها مو راه كتسكت جلاخه. شنو هو استاذه؟ نمشي نطلبو ونرفضو ونتسامح معاه؟ واه استاذه ولا كانت مو قبيحة وانا راه قباح منا، وخليها لالا يجي يجيب مو يجيب باه يجيب قبيلته كلها. انا ما كنخاف من حد وانا كنهضر بالحق وزوينه هادي. خليني نتفرج في الكره ونجيش نقرا ولا نجيب لك امي وخليه يجيب امك. واش غنقول لك سعادة المدير، انا راني ما نبقاش نبقى هنايا في القسم، ما قداش على الصداع ديال موت ابراهيم. غادا نمشي بحالاتي سعادة المدير، اسمح لي ما نبقاش نكمل اليوم الحصة، ما نبقاش نكمل اليوم الحصة. مجلاخه مجلاخه. استاذه والله الا مشات وسيري تمشي بلا رجعه. يخ كلكم كيف كيف. غير يا وليداتي انا اللي غنكمل لكم الحصة، باقيكم الساعة تخرجوا. مفهوم؟ مفهوم سعادة المدير. يلا سمعوني، حافظين جدول الدار؟ نعم. يلا ميساء، 4 في 2 كم تساوي؟ 4 في 2 تساوي 8. على سلامتك ميساء، خاصك عام عاد باش تخرجي الهضرة. يلا 6 في 6 كم تساوي نجلاء؟ 6 في 6 تساوي 36. حسن جدا نجلاء. مرام 6 في 9 كم تساوي؟ 6 في 9 تساوي 54. حسن جدا مرام. سعدة المدير، هاي جبت لك امي، هاي تفاهم معاه، تفاهمي معاه. ناري ولد ابراهيم جيت والفراشة غادا تبدا دابا. ومن بعد جبتي امك، انا شنو الشريفة؟ مرحبا، اش كاين؟ اش كاين؟ كيفاش اش كاين؟ يعني انت يا ضارب الدري 30 دقيقة ولا 40 دقيقة ولا 50 ومخلي لي رجلي كلها محطة حمراء بحال كاوي بالزفوت، ودابا كتقول لي اش كاين؟ سعادة المدير كحلها. واش الشريفة؟ وراه كنت عرفتي جدال، وراه خلى القراية وامتحانات عندهم قرب وكدير لهم في الدعم، وغادي كيتفرج ليا في الكره، غادي جالس في القهوة ما يحشمش. ومن بعد سعادة المدير انا مشى كنتفرج في الكره، راه مشى يشجع المغرب. بالعكس خاصك تشجع اللي لقيتي جالس في الكره كيتفرج في المغرب، خاصك تقولي الله يرضي عليك كتشجع المغرب وتشجع ولاد بلادنا، ما حاول مكويك مسكين ويدي قطيه. ولا لا ولا لا، واخا تسير عليا بحالك تجي تتفرج عليا براسي ودي ولدك وسيري. ودي منك خطبتن راني نتفرج فيك المدرسة. كنت كتفرج فيا المدرسة. يلا مرحبا شري باش باغا ديري. يلا زيدي، شنو غتجمعي عليا؟ غتجمعي عليا في المؤسسة ديالي؟ اش باغا ديري؟ اش غندير؟